الا كنا يعني غادي نمشيو بعيد في هاد la Coupe d'Afrique، فغادي نراهن على الورقة ديال السيباري. السيباري عنده واحد الفعاليه، ما يمكنش. اللاعب اللي كيعرف يتبلاصه، لاعب اللي كيعرف فين غطيح الكره، ولاعب اللي كيعرف هذيك المنطقة اللي غتكون فيها la finition. دائما الا لاحظتي جا المباريات اللي استعصينا اننا نسجلوا فيهم، هو اللاعب اللي كان عنده بزاف ديال les occasions devant le but هو السيباري، ودائما اما كيسجل اما كيدير لك محاوله. donc انا في اعتقادي فالسيباري كنراهن عليه، وبالنسبة لي قطعه لازم تكون اساسية في المنتخب الوطني. فين اش من poste، هذا كيبقى التوظيف ديال الناخب الوطني. لكن الا سولتينا نقدر نقول لك انايا في ال milieu terrain احسن. المشكل اللي عندنا هو وليد باقي ما بغاش يعطيه ال poste ديالو. ما كاينش زلزولي، دير السيبار. ما كاينش اوناحي، دير السيبار. ما كاينش دياز، دير السيبار. مع العلم انه هو en forme عليهم كاملين. لا في احسن منهم كاملين. لا في les statistiques مع الانديه. مع PSV، لا في ال Champions League، لا في البطولة كيضرب ثلاثة حتى في المنتخب. علاش انا عندي ورقة رابحه نبقى نحطو انا فين ما يكونش شي واحد؟ انا عندي السيبار وخصني نديرو في ال plan de jeu ديالي. السيبار هو اللي دابا انا عندي السيبار وعندي دياز، ولا عندي السيباري وعندي اي لاعب اخر في l'attaque، وانا خصني نبازي le jeu ديالي على لاعب في المستوى ديال السيباري، خصني نبازي عليه ماشي.